السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى على قناة يوسف لتعليم قواعد اللغة الفرنسية بطريقة بسيطة وسهلة وباستعمال الدارجة. الدرس ديال هذا النهار غادي نتكلموا على لو تكست اكسبليكاتيف، غادي نعرفوه من بعد. والعنوان لامبورطونس دو ليجين، أهمية ديال نظافة أجسامنا. هذا النص موجود في كتاب اللغة الفرنسية المستوى السادس، لو فرونسي براتيك. إذا لامبورطونس دو ليجين كيفاش أول نقراوها؟ اي ام كتقرا ام، يعني ال افيك ام، لام بور طونس، حيت ا ان كتقرا اون. نقولو لامبورطونس دو لي اش ما كتقراش، يعني ملي كتكون اش بوحديتها ما كتقراش. نقرا مباشره ال مع اكريك، و اكريك كنعتبروها بحال هي اي. الوغ لي جيان سي لا ليتر جي مع اي او اكسون كتقرا ي ن. ليجين، لامبورطونس دو ليجين، اهميه النظافه. وهذا الموضوع هو اللي حنا غادي نشرحوه. علاش كيتسمى لو تكست اكسبليكاتيف؟ يعني نعرفوا الأهمية ديال النظافة فين كتبان. على بركة الله نبداو هذا النص. il est nécessaire، il est هاد لا ليزون ال مع اي لي nécessaire، كاينه اي هنايا كتقرا اي. alors s avec a c'est il est nécessaire de rester tout le temps propre. Il est nécessaire de rester tout le temps propre. من الضروري أن نبقاو دائما غيستي بقية tout le temps الوقت كله propre، يعني دو rester tout le temps propre، يعني نبقاو نظيفين الوقت كله. sinon يعني إلا ما بقيناش نضاف، عندنا هنايا عاوتاني او ان تنقراوها مع ان نون، يعني عندنا او ان، عندنا هنايا كما قلنا ا ان، وكاينه حتى او ان. هادو كلهم تنقراوهم اون. الوغ جي افيك اون جون، و ان افيك اون نون، و تي افيك اون طون. سيغتان يعني هنا ا اي ان كتقرا ان افيك تي تان، ولا كانت ام ما. certains parties هنا اي او تي، certaines parties du corps يعني بعض الاجزاء ولا عفوا بعض الاعضاء ديال الجسم ديالنا دو كور هومان. هانتوما كتلاحظوا اي ان تعاودات، يعني بحال سيغتا، يعني ام افيك اما هومان، و اش هنا كما قلنا ما كتقراش، نقراو مباشره اما. ديغاجغي، ديغاجغي، ديغاجغي دو. هادو يعني certains parties du corps humain، يعني بعض الأعضاء وبعض الأطراف الجسم الإنسان. ديغاجوري يعني كترمي ولا كتعطينا دو موفيز اودور. مو يعني ا او كتقرا مو، و في مع ا اي كتقرا في، كما قرينا هنا في ديسيسير. يعني اي ا فاش كتكون معها اي كتولي كتقرا اي. موفيز اودور، اودور يعني الا ما كناش نظيفين، يعني الجسم ديالنا كيعطينا روائح كريهه. اودور هي روائح، موفيز يعني كريهه. alors اذا sans la propreté، sans رجعنا عاوتاني لديك ا ان تنقراوها sans la propreté يعني بدون النظافه.
on sentirait on sentirait رجعنا لديك اي on sentirait mauvais يعني هنا او كتقرا او مو و اي كما هضرنا عليها كتقرا في هذه في افيك اي في on sentirait mauvais كنحسو براسنا ما مزيانينش les gens والناس nous fuiraient يعني كيهربوا منا يعني الناس ملي كيشموا هذيك الريحه الكريهه فينا ما تيبغيوش يقعدوا حدانا فويغي عندنا هنايا U avec I كنقراوها وي alors F avec oui فوي كانت مثلا دي دوي M موي alors فوي غي كيهربوا منا en plus يعني أكثر من ذلك la propreté النظافة la propreté protège تحمينا يعني كتحمي contre عندنا هنايا او ان والسي دائما مع او لا اولاي كتنطق بالكا وهنايا لان القاعده ديال اون كنقراوها كونت لي و اي ان كتقرا لي زان هنا اس لانها اونتر دو فوايي كنقراوها بالزيت لي زان فيك سيون ودائما هاد تي اي او ان في الاخر كتقرا سيون لي زانفيكسيون يعني النظافه انها كتحمي لنا ضد التعفنات كار لان اون سو لافون يعني حينما نغتسل لي باكتيري سي ملي كتكون بوحديتها كتقرا بالكا كنقولوا ك لي باكتيري إلي ميكروب البكتيريا والميكروبات إلي ميكروب مور تموت يعني البكتيريا والميكروبات كيموتوا إي سولا وهذا إي سولا إيفيت يعني يمنع عنا بيان إيفيت دي إيفيت دي دونجي رجعنا لأ إن كتقرا أون دونجي يعني كيمنع علينا الأخطار مثلا أون إن أون هاد أون حنا كنستعملوها في لا كونجيغاسيون ديالها بحال إل ومثلا حنا هنا ماشي اللي كيهضروا لك بحال كنهضروا كنقولوا ديال نحن ولكن في لا كونجيغاسيون كتمشي مع لا إل سون إس أون بوغي يمكن لنا فاسيلمون بسهولة tomber malade أن نكون مثلا مرضى à cause d'une mauvaise hygiène ممكن نكونوا مرض بسبب سوء التنظيف ولا سوء النظافة. Alors lorsqu'on se lave ياكو مع أو كتقرا كون lorsqu'on se lave عندما نغتسل on devient هاد اي ان كتقرا يان on devient aimable كنا هضرنا على اي كتقرا aimable يعني ملي كنغتسلو كنكونوا محبوبين نصبح مثلا محبوبين on devient le verbe devenir هو أصبح parce que لأن les gens ont toujours aimé يعني الناس دائما تحب les personnes propres كتبغي الناس اللي هما نقيين أو الأشخاص اللي هما نقيين. bon هنا aimer les personnes propres et بريزونطابل اللي كيكون المظهر ديالهم لائق مثلا سو جيست هاد التصرف سي سامبل هاد التصرف مثلا سي سامبل دون بلو دو فالور يعني ملي كيكونوا نقيين او نظافين او لابسين ملي كنكونوا عاود لابسين مزيان كتعطينا واحد القيمه اكثر سو جيست سي سامبل يعني عادي يعني ملي تنقولوا سامبل ما تيصعب علينا ان ننظفوا او اننا مثلا نلبسوا مزيان دون بلو دو فالور كيعطينا قيمه. La propreté, النظافة, qui a plusieurs
بليزيور، عندنا هاد اي او يو كتقرا يو زيو، كيما قلنا اس اونتر دو فايل كتنطق بالزد. بليزيور افونتاج، افونتاج ان كتقرا اون، افونتاج كونسيست. الوغ هنا لا بروبرتي كي بليزيور افونتاج يعني النظافه التي لديها مجموع من المزايا الايجابيه. كونسيست se laver les mains، يعني كيفاش مثلا هاد لوجيست اللي حنا غادي نصرفو كيخصنا نغسلو يدينا se laver les mains et se brosser les dents، مثلا نغسلو سناننا plusieurs fois مرات عديدة. فوا هي مرة، بليزيور بزاف المرات، باغ جور يعني في النهار. à se doucher souvent يعني نديرو الدوش دائما أو غالبا، نقولوا غالبا souvent à se doucher غالبا. et apporter des vêtements propres، apporter des vêtements toujours propres يعني نلبسو حوايج دائما propre يعني هنا نظيفة. حنا غنشوفوا هنا المعطيات ديال لو تكست اكسبليكاتيف، يعني شنو هما الافكار اللي تعطاو لينا، يعني باش لان الا بغيتو تكتبوا مثلا شي انشاء ممكن تعتمدوا غير على الكلمات اللي هنا وتديرهم بالاسلوب ديالكم. مثلا شنو هي الفكره؟ il est nécessaire de restituer le temps propre، يعني هذه بحال نقولوا فكره عامه كيخصنا دائما نبقاو نقيين ياك. علاش؟ اول حاجه بان الفكره الاولى بان certains parties du corps humain dégageraient des mauvaises odeurs، يعني بعض الاجزاء الجسم ديالنا كتعطي روائح خايبه. هذه الفكره الاولى. يعني علاش خصنا نبقاو نظافين، يعني هنا كنشرحوا علاش خصنا نبقاو نظافين. الفكره الاولى هو ان المشكل ديالنا بان الا ما تنظفناش كتعطى روائح كريهه، وحتى حنايا بالنسبه لينا الا ما كناش منظفين الوغ سون لا بروبرتي اون سونتي ريموفي اي لو جون نفويغي، يعني حتى حنا ما كنحسوش مزيان وحتى الناس كيهربوا منا. هذه الفكره الثانيه. En plus, la propreté protège contre les infections. أيضا النظافة كتحمينا ضد التعفنات. يعني ملي حنا ملي تنغسلو مثلا، هذه الفكرة الثالثة، حنا ملي يعني دائما حنا كنشرحوا علاش خصنا نبقاو نظافين، يعني ضد التعفنات. يعني هاد لي بكتيري لي ميكروب مور انها كتموت، وهذا الشيء كيحمينا باننا ما نكونوش مرض. اون بوغي فاسيلمون يعني هذا الا ما كناش كنتنظفوا ممكن بسهوله اننا نكونوا مرض. اون بوغي فاسيلمون طومبي مالاد اكوز دي موفيز هيجين. يعني هادو ثلاثه الافكار تيقول لك بان هذا سوء النظافه ها شنو غادي يعطينا، يعني روائح كريهه. ثانيا الناس كيهربوا منا، و يعني كيكون عندنا تعفنات لي ميكروب وغنوليو مرض. يعني هذا بالنسبه للفكره الثانيه. شنو كيقول لك؟ يعني ملي حنا كنغسلو كنكونوا محبوبين، يعني بحال هنا كنشرحوا الفكره الاولى في هذا. يعني الا ما كناش نظافين ها شنو غادي يوقع، وهنا الا كنا نظافين ها شنو غيوقع. يعني غنكونوا محبوبين بالنسبه للناس ملي كنكونوا لابسين مزيان او كان يعني كنكونوا منظفين، كتكون عندنا واحد القيمه كبر. يعني لا بروبرتي ولا سو جيست نو دون بلي دو فالور. لا بروبرتي كي بليزيور افونتاج، يعني هنا كيقول لك بان النظافه عندها مجموعه المميزات. كونسيست شنو هي اول حاجه اللي خصنا نديروها؟ راه ساهل باش اننا ننظفوا، اننا نغسلوا يدينا، سو لافي لي مان، سو بروسي لي دون، نغسلوا سناننا بليزيور فوا باغ جور، يعني بزاف المرات بالنهار. اسو دوشي يعني نغتسلوا الجسم كله. سوفون اي ابورتي دي فيتمون بروبر، يعني نلبسو كل هندام ديالنا يكون نظيف. هنا كنتمناو انكم تكونوا استفدتوا معنا في هذا سميتو. بالنسبه حتى لي مول الفوكابيلير ممكن انكم تكتبوا انشاء ديالكم خاص تاخذوا مثلا غير معلومات او الفوكابيلير من هذا النص. اذا هذا هو على السيمانه اكسبليكاتيف، يعني كنقسموه الافكار. كنعاود نقول لكم بان كنقسموا افكار
اولا راه درنا واحد التقديم خصنا نبقاو نقيين. الافكار الاولى راه حنا مهدناها في الفقره الاولى، والافكار الثانيه يعني درنا في يعني كيفاش انك مثلا فاش كتكون نقي شنو كيوقع عليك، يعني كتكون محبوب، تكون عندك قيمه، وكيفاش خصنا اننا ننظفوا. وكما كتعرفوا دابا الفيروس الكورونا راه كينتشر، وكينصحونا باننا دائما on doit se laver les mains, se brosser les dents et être propre toujours. Alors السلام عليكم، شكرا على المشاهده.